السلام عليكم، وحشتوني وعاملين ايه واحلى متابعين عندي. معلش انا اسفه للفيديو بتاع الروتين، انا ما عرفتش اظبط التليفون تحت عشان كنت برضه بصور بايدي. لسه ما اتمكنتش قوي من التصوير، فسامحوني. ان شاء الله هعمل لكم روتين كامل، بس ما تتفاجئوش عشان انا يومي يعتبر متقسم يوم اتنين: الصبح عند والدتي لحد مثلا المغرب او لحد اذان المغرب، وبعد كده بطلع فوق. بس في استثناءات، يعني النهارده مثلا انا هغسل البطاطين، بطاطيني وبطاطين مامتي، فهوريكم طريقه غسيلي في البطاطين. وبعد كده هصور لكم بقى طبعا ترويق الشقق هنا وتحت وكده، بس بروتين اكتر. تعالوا معايا بقى هنخش الحمام النهارده. الفيديو في الحمام. خليكم معايا يا رب ما تتضايقوش مني بس. ايوه كده التصوير ثابت. لحظه، انتوا كده شايفين الصوت بقى؟ مش عارفه الصوت عالي ولا مظبوط، انا مش عارفه اظبط الصوت بصراحه. بصوا يا جماعه، اللحاف دوت ده جلد. انا ما بغسلهوش بره، انا بحب اغسله انا، ما بحبش اوديه عند حد ينضفولي او حاجه، بحب انا اللي بقوم بتنظيفه. بس اول حاجه بعملها هنقعه في ميه واوريكم دلوقتي. كده الاضاءه مظبوطه والتصوير مظبوط، الصوت سامعيني تمام. بصوا يا جماعه، بنقعه الاول في ميه عشان ننزل الاتربه اللي فيه. لحظه اهو، اهو يا جماعه زي ما انتم شايفين بنقعه في ميه حوالي ساعه. وبعد ما هنقعه في الميه ديت هدلق الميه واصفيه واحط بقى ميه تانية فيها المساحيق اللي هقول لكم عليها. فساعه كده وهجيلكوا تاني. رجعت لكم تاني يا جماعه دلوقتي بعد ما اتنقعت. هوريها لكم بقى، هوريكم الميه. بصوا الميه طبعا منزله فيها تراب، هوريها لكم دلوقتي. بصوا يا جماعه اقرب لكم، شايفين الميه معكره ازاي؟ مش عارفه الاضاءه بتحركم. بصوا يا جماعه الميه معكره ازاي من التراب كده، يعتبر شطفت شطف قبل الغسيل. هوريهولكوا بقى مغسله دلوقتي. بصوا يا جماعه بقى بالنسبه للخلطه، انا عندي هنا برسيل جل. هو كده معلش عشان البتاع يعني جايبه البتاع الغلط. هو برسيل جل، كان عليه عرض 7.5 بدل 10. هحط منه كوبايه اهو. هو ده طبعا مش مقدار كوبايه، يعني ده بتاع برطمان جل فما برميهوش. بصوا يعني ما مليتهاش كلها تمام. هحط دي كوبايه برسيل جل، وهحط منه برضو من نفس المعيار دوت. هحط بيه ده كلور خام اهو، نفس مقدار البرسيل جل، مبقاش مليانه قوي. اما ده بقى يا جماعه، ده مزيل من بقع بشتري من عند بتاع المساحيق، مش انا اللي بعمل. بصوا هو لونه هو مكتل كده وابيض. بصوا هناخد نص كوبايه بس اهو. بصوا بقى بعمل ايه، خليكم معايا هنا في البانيو. معلش اظبط الشاشه اهو. الحبه المجموع اللي انا عملته ده كله اهو هحطه في البانيو. بصوا رغوته بجد، رغوته تحفه تحفه تحفه. بصوا يا جماعه الرغوه، شايفين الرغوه يا جماعه؟ هحط بقى البتاع اللحاف، وطبعا زي ما انتوا عارفين الطريقه ادبدب برجليا فيه
عشان ينضف وبعد كده هاجيلكوا تاني. معلش يا جماعه الدنيا عندي مدربكه خالص لاني بروق الشقه، فبغسل البطاطين الاول وبعد كده عشان ابقى فايقه لترويق الشقه. دلوقتي انا نقعت اللحاف وطبعا عملت شويه عشان الرغوه تنتعش. هغسل بقى في الغساله برضو بطانيه اللي هي بتبقى احجامها صغيره، اللي هي 3 كيلو 2.5 الحدود دي، بغسلها في الغساله. بحط برضو عليهم مسحوق اللي انت بتستعملي عادي. انا بستعمل مسحوق جديد يا جماعه اسمه سان لايت، سان لايت اللي هو بتاع الصابون. انا بستعمل الصابونه دي السان لايت اللي هو بتاع الصابون ده، عمل مسحوق اوتوماتيك في 4 كيلو وفي 8 كيلو، بجد تحفه وريحته جميله جدا وبينضف قوي قوي قوي. وهحط برضو شويه برستيل جل وطبعا داوني بحيث ان الريحه تنتعش. طبعا عشان الفيديو ما يطولش عليكم فانا جبت لكم الوصفات اللي بستعملها في البطاطين. وهحط دلوقتي بطانيه دي يا جماعه، بطانيه صغيره لمامتي، بحطها كده. بصوا هي متسخه جدا، فعشان لما تشوفوها بعد ما تنضف. بس يا كارما بصوا بتخش في منتهى السهوله، عشان انا غسلت بسم الله ما شاء الله 7 كيلو اهي، ما كتمتهاش ولا حاجه ولا دفساها، داخله مرتاحه. هقفل عليها. انا غسلت يونيفرسال، فهي بتقوم بشويه برامج. معلش لحظه، هي بتقوم بصوا بشويه برامج هنا. ثواني يا كارما. انا هعملها على رقم 6 عشان دي بيبقى بتخلي دورة اللف بتبقى اكتر يعني. وهحط لها المسحوق وهوريكم دلوقتي. ده يا جماعه مسحوق سان لايت، دول 8 كيلو، انا فضيت 4 في البوكس بتاع المسحوق، ودول اللي اتبقى يعني لان البوكس بياخد 4 كيلو. ثواني هوريكم شكله برضو. معلش اتدربكت الشقه تاني اهو. ده شكله، هو ابيض وفيه حبيبات زرقاء وبرتقال. هظبط الغساله بس يا كارما. هاتلي كيس البرشيل الجديد. بصوا يا جماعه انا كده شغلتها، انا حطيت لها المسحوق بس. ثواني برضه هحط لها من البرسيل الجل ده. انا يا جماعه بحط عادي، مش فارقه معايا برسيل اذا كان اوتوماتيك او غير اوتوماتيك. هحط لها منه حبه عشان الريحه بتاعته والرغوه بتاعته عاليه قوي. بس يا كرم بالظبط حطيت بتاع 3 معالق كبار. صدقوني هتفرق في النظافه وهتفرق في الريحه جدا. هوريكم بقى كده في الفيديو بتاعنا خلص. انا بقى هكمل بقيه تنظيف الحفه والبطاطين، وبعد كده هجيب لكم الفيديو بقى بالبطاطين كلها والحفه بعد ما نشفت والنظافه خلاص راحت. مع السلامه، كفايه ضايقتكم قوي. يلا قولي لهم باي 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 باي، مع السلامه. ما تنسوش بقى عشان حمزه بيزعل، ما تنسوناش في اللايك والشير والسبسكرايب ودعوه حلوه تفتكرونا بيها. باي باي. يلا قول باي. معلش ماما عندها الصابون الجديد واحنا عاوزين نقول ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب. شوفونا عند الاكل التاني بكره. سلام. ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب. مع السلامه.